السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم معايا في قناتي. اليوم باذن الله غادي نديرو un dessert au citron. نوري لكم مقادير. عندي هنايا من un biscuit كنت طيبته déjà من قبل، كان عندي النصاص هذوك اللي نحيهم ندسهم de côté. هنا تمرسيه غير بيدك هكا يجي غير concassé كيما هكا، ولا تقدري تعوضيه بيمو ولا اي كاطو كان ولا كاريطه كانت عندك. هنا عندي كاس تاع حليب، هنايا عندي 4 مغارف تاع سكر، عندي هنايا 2 مغارف تاع مايزينا، عندي 2 حبات بيض، وعندي هنايا واحد 4 حبات تاع قارص راني عاصرتهم هنا، وهنايا عندي 2 مغارف ونص تاع la crème chantilly poudre، وعندي كيما هي حليب، وعندي هنايا مغرف كبيرة تاع fromage régime. ودوك نبداو على بركة الله ب la crème pâtissière. نفرغوا هذاك الحليب هنا يسخن شوية، نديرو هذوك 2 حبات بيض هنا، نديرو هذاك السكر، نضربو، نديرو هذيك مايزينا ندخلوها كاع في هذاك البيض، نديرو من داك الحليب النص تاعو هنا، النص نخلوه في الكسرونه يسخن، هذا باش ما دناش les grumeaux كيما نداري. دروك نفرغو قد وحده 3 مغارف تاع القارص اللي كنا حصرناه، وهذا نخلوه la crème chantilly ونخلطوه ونديرو directement في la casserole تاعنا اللي راهي فوق الغاز هكذا، ونقعدو ما نحبسوش حتى تجمد لنا تتقل. voilà هاي عقدت عندنا. واش نديرو؟ نكونو موجدين مغرف تاع مارغرين نديروها هنا ونزيدو نخلطوها مادام راهي سخونة باش تعطينا la brillance في la crème تاعنا. ها هنايا هكذا، ونغطوها papier film، نهبطوه كاع عليها باش éviter باش هكذا نديروه directement هكذا فوقها باش ما دناش la croûte، ونخلوها تبرد ونفوتو نروحو نديرو la crème chantilly. voilà دروك نديرو la crème chantilly، نديرو la crème poudre هنا، ونديرو هذاك الحليب، ونديرو معاها هذاك fromage nature، ونقعدو نطلعو فيها شوية. مادام طلعت لنا دوك شوية نزيدو معاها قد مغرف citron ونعاودو نضربوها حتى تطلع. بعد ما طلعنا ثاني la crème chantilly نديروها ثاني هي في الفريغو تبرد حتى كيبردوا كاع les crèmes تاعنا complètement، عاد باش نديروهم في les coupes. بعد اللي بردوا les crèmes تاعنا هنا دوك نبداو نكومبوزو les crèmes dessert تاعنا. هنا راني دايرة هذه la crème pâtissière au citron، وهنا راني دايرة la crème chantilly مع داك fromage régime. دروك نبداو على بركة الله نعمرو les coupes تاعنا. نبداو ناخدو مغرف هكا نحطوها لتحت، تاعنا نزيدو مغرف واحدة اخرى في هذه. دروك نديرو la crème chantilly. هكذا حتى نكملو كاع les coupes لي عندنا هكذا تاع القارص. هكذا ونكملو كاع les coupes لي عندنا. هامينا les crèmes dessert تاعنا au citron وجدو، يجو خفاف ويجو شابين بزاف. نتمنى تكون عجبتكم الوصفة، ديروا لي اشتراك في قناتي، والى فيديو اخر ان شاء الله، والى اللقاء.